اخر حاجه ملي غتمشيو للفراش ديالكم هي تشربوا هذا الكاس الساخن باش تكون اخر حاجه تسخنوا بها البلغم وتسخنوا بها الصدر ديالكم وتطردوا كل السعال والبرد وكاي اي مشاكل حتى ضيق التنفس. كان عندك ضيق التنفس او الضيقه او مشاكل في الصدر ديالكم ما غتبقاش عندكم بهذا المشروب ان شاء الله. السلام عليكم بنياتي وليداتي خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في وصفه جديده وفي فيديو جديد. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال نتوما وبنياتكم ووليداتكم كل العائله وكل ما كتمناو بنياتي. اليوم تحت الطلب المتتبعات كطلبوا مني وصفه لعلاج الكحه يعني الشديده، السعال كما نقولوا، السعال الشديد اللي كيكون عندهم السعال اللي كيكون مليان عامر بالبلغم، ايضا اللي كتكون عندهم السعال اللي كيكون ناشف، يعني كيوليو داك السعال كيخرج بصعوبه. هاد الايام ما خفاكم بنياتي كاين البرد وكاين الطقس يعني كيساعد على هاد المشكله. مقوس ملي بنادم كيبدل وكيعرق وكيخرج، كيجي سخون وكيجي كيبدا يبدل وكيبدا سميتو تيكون النافذه محلوله، ضروري كيطرشوا البرد وكيجي هذه المشكله بنياتي. بغيتكم بنياتي تحضيو وليداتكم، تحضيو اعز عليكم، تحضيو روسكم في هذه الايام، راه كاين البرد شديد وكاين هذه المشاكل اللي كتخلي هذه الكحه كتقضي على الناس. وهذه الكحه لا سبحان الله العظيم كتجي غير في اثناء النوم في الليل، يعني كتجي في الليل كتخليش الانسان ينعس نهائيا. اليوم بنياتي غنعطيكم واحد اعشاب من اعشاب ديال الجدات، كنديروا هذا العلاج من القديم الزمان تاع الجدات، موروث ديالنا، الثقافه الموروث ديالنا ديال الاجداد ديالنا. هاد الوصفه اللي غنعطيها لكم اللي فيها هاد الاعشاب ان شاء الله تابعوا معايا بنياتي باش تقضي لكم على الكحه من النهار الاول غتبان النتيجه، وانتم غديروها ان شاء الله حتى تقضيو على الكحه بوحده وتعطيوها للناس اللي محتاجينها، ولكم الاجر والثواب. تابعوا معايا وما تنسوش لايك الفيديو باش يشوفوا اكبر عدد من المشاهدين ان شاء الله. بسم الله على بركة الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. الاعشاب كالتاليه. الاعشاب اللي غنحتاجوا ليها هو المكون الاول هو خنجلان. خنجلان هذا راه غني عن التعريف، هانتوما هاد الخنجلان هانتوما كتشوفوا غني عن التعريف، كيكون هو سكينجبيل احمر، كيقولوا بعض المناطق يقول لي الزنجبيل الاحمر. هو هذا خنجلان. الخنجلان هو واحد الماده سخونه كتطرد البرد من الجسم وكتسخن في هذا الفصل ديال الشتاء. غير خاصو يكون عندكم هذا الخنجلان، راه زوين، راه كيكون عند العطار تاخذوه. هذا هو المكون الاول. المكون الثاني هو الزنجبيل الاخضر، ولا ما كانش عندكم الزنجبيل الاخضر تقدروا ديروه اليابس او المطحون. لا عندكم مطحون ديال التوابل ديروه ماشي مشكل، اللي عندكم مهم الزنجبيل. المكون الثاني. المكون الثالث هو نجمه الباديان. انا عندي نجمه الباديان، سمحوا لي بنياتي راها مكسره، بغيت نوريكم النجمه باش تشوفوها بحال هكايا، لكن انا عندي هانتوما مكسره ليا لان كانت عندي كثيره وبقاو كياخذوا غير ديك النجمه اللي صاينه واللي مكسره خلاوها لي. هانتوما كتشوفوا لان كنطيبوا بها، كنديروها في القهوه، كنديروها بزاف، كتدخل بزاف التوابل عندنا المغربيه. هذا هو العشبه الثالثه. العشبه الرابعه هو القرنفل او المسمار، غني على التعريف. هانتوما كتشوفوا حتى هو ماده مسخنه كتسخن لينا. وهذا سبحان الله العظيم هذا القرنفل راه كيقضي على اللي عنده مشاكل ديال ضيق التنفس واللي عنده الضيقه واللي عنده البلغم واللي عنده الكحه. سبحان الله العظيم انا بدوري انا براسي انا كنحس بواحد شي حاجه في كنحس بها، شي بلغم عندي ولا شي حاجه كنبغي نكحب، كناخذ غير 2 حبات بحال هكايا ونحيد ليهم هاد الزريعه اللي كتكون ونغسلهم وكنديرهم في الفم ديالي. كنبقاو النهار كامل كيبقاو عندي في الفم ديالي وكيبقاش عندي، وكيطيح حتى الطونسيون اللي عنده الضغط، اللي عنده كيطلع لا هو كيطيح. مني كان عنده الضغط طالع يدير هذا القرنفل في الفم ديالو كيطيح القرنفل، كيطيح الطونسيون داك الضغط المرتفع. كيولي الانسان كيبقى يولي يمشي كيدير البول، كيبقى يلوح البول حتى كيطيح الضغط ديالو الدموي. وكاين
المكون اخر راك عارفين هذا المكون غني عن التعريف هو الزعتر. الزعتر راه هو ماده زوينه ضد التسمم، ضد جراثيم في الصدر، ضد البرد. زوين زوين هذا الزعتر. واحد دائما ما خاصوش يحيدو من الدار، راه مزيان مزيان في هاد الايام البرد. ديروه حتى مع الحليب، تقدروا تغليوه مع الحليب وتفطروا به الصباح، كيسخن في اي ديك البلاد. المناطق اللي كتكون جبليه وعندهم الثلج يقدروا يفطروا به مع الحليب ويديروه حتى في الاتاي في الشاي، راه زوين الزعتر. هذا هما المكونات ان شاء الله، وغنتقلوا الى الطريقه ان شاء الله. تابعوا معايا بنياتي على بركه الله. غناخذوا هاد الطنجره او نتوما خذوا غلاي باش تحتفظوا به. انا غنوريكم الطنجره باش يبان لكم المكونات. اولا اش غناخذوا هاد الخنجلان. اش غنديروا ليه؟ غنفرشخوه في واحد المهلاز بحال هكا، نغسلوه ونديروه في واحد المهلاز بحال هكايا، ونضربوه بواحد شويه، ماشي غندقوه، غنضربوه شويه بحال هكا باش تدخل ليه المكونات بحال هكا. غنضربو بوحده بوحده بحال هكايا باش غادي يدخل لينا ليه المكونات. ها نتوما تشوف بحال هكا. تنكمل، ها نتوما هاكايا. عاد كنكسر شويه باش منين بغينا يدخل ليا المكونات. هذه من جهه. نتوما ديروها باي حاجه، ديروها باي حاجه، تدقوهم عاد تضربوهم باش بحال هكا تحلوهم من الداخل. غنديروا دوك النجمه الباديان بحال هكايا، غنزيدهم على هاد المكونات. هانتوما كتشوفوا نجمه الباديان. هادشي كله بعد ما نغسلوهم ونحيدو منهم الغبره ونقيوهم ضروري. وغنديروا بنياتي القرنفل. القرنفل حتى هما اللي غادي يكون ماشي بزاف، بحال هكايا. قرنفل قيمت معلقه صغيره او نص معلقه صغيره بحال هكا غنديرهم. وغندير هذاك الزعتر اللي قيمت 2 معالق ديال الزعتر بحال هكايا. وغناخذ هاد السكينجبير، غناخذ منه واحد الكميه وغنقيه بحال هكايا. ها نتوما نوريكم بنياتي باش كلشي نقيه من الجلده ديالته، يعني من القشور ديالو. هانتوما بعد ما نقيتو السكينجبير غنقطعو الى شرائح بحال هكايا. ولا كان عندكم زنجبيل حتى هو بحال الشكل ديال الخنجلان، تقدروا حتى هو تفرشخوه بحال ديك الطريقه. الا كان عندكم هذاك اليابس ديروه بحال هكا الطريقه. وإلا كان عندكم مطحون تاخذوا معلقه كبيره بحال هكايا، قطعوا بحال هكايا من هاد الزنجبيل صافي. ودوكا غنخوي الماء. غنخوي الماء اللي غادي يقدني، غنخوي واحد ايطو ديال الماء على هاد المكونات. وغنديو على النار غنغليوه من 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه هو تيغلي. ولكن غنغلقوا عليه بحال هكا، نغلقوا عليه باش ما يضيعوش لينا زيوت الطياره. تابعوا معايا بنياتي وغتخليوه كيغلي من 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه بحال هكايا. والغطاء انا غنعري لكم الغطاء باش تشوفوا. الغطاء خاصو يكون باش تحافظوا على الزيوت الطياره ديال الاعشاب. وبغيت نقول لكم واحد الملاحظه بنياتي، تقدروا تزيدوا واحد المعلقه ديال لافاندا ديال الخزامه. عشان تزيدوا عليهم لافاندا ديال الخزامه. انا ما حاضرش عندي ما زدتهاش لكم بنياتي، ولكن قلتها لكم دوك بالفم ديالي، لان الخزامه حتى هي راه كتعالج البرد والكحه، كتقضي عليها النوبه وحده. ها انتم بنياتي بعد ما غادي نكمل 15 دقيقه غنرجع لكم بنياتي نوريكم الطريقه. هانتوما بنياتي ها هما المكونات ديالنا، ها هما تغلاو لينا وكملوا لنا 15 دقيقه. تنخليوه بحال هكا مغطي في واحد المكان حتى يدفى لينا، ما يبقاوش ساخن جدا. اش غنديروا بنياتي؟ غنصفيو منه كاس بالصفايه باش نبغيو نتناولوا ان شاء الله. هانتوما بنياتي بعد ما صفيتو، هانتوما كيولي مشروب ساخن من داكشي كيقضي على السعال والكحه اللي كتكون شديده. وتقدروا تحليوه بالسكر. ولا كان عندكم العسل افضل، العسل الحر افضل. ما كانش عندكم بنياتي تقدروا تحليوه بالعسل ديال الحر ديال النحل. ما كانش عندكم حليوه على السكر. المهم هو الاعشاب توصل للصدر ديالكم وتسخن لكم الصدر ديالكم. تشربوه شحال من مره في اليوم؟ تشربوه 3 مرات، في الصباح
في وسط النهار وقبل النوم. قبل النوم ضروري، قبل اخر حاجه هي تشربوا هذا الكاس دافئ، تشربوه وتنعسوا عليه. راه من النهار الاول، من اليوم الاول غتبان النتيجه لهاد الاعشاب. هذا المشروب بهاد الاعشاب الساخنه راه كانوا كيديروها اجدادنا، تيديروها الناس اللي كيكونوا ضربهم البرد، وتيديروها حتى السيده النفساء اللي كتكون يلاه ولدات باش كتنظف ليها الرحم من كل دم منحصر اللي كتكون عندها واقع عندها في الرحم. يعني كيكونوا هاد الاعشاب الساخنه راه مهمه. وبغيت نقول لكم بنياتي تقدروا تزيدوا حتى معلقه ديال لافندر ديال الخزامه. انا ما صابتش عندي ما زدتهاش لكم، ولكن قلتها لكم بنياتي ديروا الزعتر والخزامه. وهذو الاعشاب اللي وريتكم بنياتي، هذه الوصفه ديالتي ديال القضاء على الكحه الشديده والبلغم. تحيد البلغم وتحيد الكحه اللي كتكون عامره ولا خاويه، تقضي عليها ان شاء الله. هذا هو المشروب ديالنا ان شاء الله بهذه الاعشاب اللي وريتكم للقضاء على الكحه. وغنقول لكم بنياتي واحد الملاحظه للكبار، ضروري على الكبار. غتقول لي الحوامل ممنوع، ما ديروش الحوامل لانهم ساخنين على الجنين، ما ديروش الحوامل. وايضا غادي يجيني السؤال، غادي يقول لكم اللي عنده الضغط المرتفع، اللي عنده الضغط المرتفع عير يديرو ما يخافش، لان القرنفل اساسا تيطيح الضغط المرتفع، هو نيت كيطيح الضغط المرتفع، ما تخافوش منه بنياتي. راه زوين ولا عنده ما عنده حتى شي مشكل عير يشربو، راه كيحيد هاد المشاكل ديال الكحه، كتقضي عليها. اما النتيجه غتبان لكم من النهار الاول، غادي يبان لكم انا كنقص لكم الكحبه يوم بعد يوم. نتوما كتشربوا 3 مرات في النهار، قلت لكم في الصباح ووسط النهار وقبل النوم. اخر حاجه ملي غتمشيو للفراش ديالكم هي تشربوا هذا الكاس الساخن، باش تكون اخر حاجه تسخنوا بها البلغم وتسخنوا بها الصدر ديالكم، وتطردوا كل السعال والبرد اي مشاكل، حتى ضيق التنفس. كان عندك ضيق التنفس او الضيقه او مشاكل في الصدر ديالكم ما غتبقاش عندكم بهذا المشروب ان شاء الله. وهذه الوصفه ديالتي، وبسلام عليكم بنياتي، والى اللقاء في فيديو اخر وفي وصفه جديده من تحت الطلب ديالكم بنياتي. الى اللقاء.